اكو قصيدة كاتبها غزل انت الولد هسه. اللي صاحب الجامعة. زين. راسلني، قال انا رايد لي بنيه وعنده علاقة وياها، بس هي يقول العلاقة من طرف واحد. سويت له قصيدة. شو تقول القصيدة؟ القصيدة تقول: مطعون بغرام الشوق مو بالسيف. او مطعون الغرام بموته ما يرفس. حبيتك نعم واعترف ما ناسيك، يا خايب تعب قلبي شوكت بيه تحس. الله الله الله. شاريك بدمع سابق عيون البير. وتجافين بهجر وقبال عين تنس. ليش؟ تصد عنا من اسلم هي مال دروب. مال دروب. ما اعرفك صديقي وياي لو مندس. اي والله. وضعك مو نظام اليوم، قل شبيك. قل شبيك. اشو متغير وما ينسمع لك حس. الله الله الله. عشرتك ميل ساعة ولا صفالة براي، لا كظل ضوى ولا ردت. الله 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 الله. عمر شمعة بغيابك هيك عمر يذوب، وجنابك ما مفكر بيا ومغلس. خوش. عشاق ايش كثر ما داير لهم بال، تاجر بالعشق بس يمك مفلس. الله اكبر. يا خايب ليش هيك القطع ما يراد؟ ما يراد. خبث عندك بقلبك لو البيك مرس. اي والله. راح اصبر واشوف انا اخرتها وياك، يوسف من زليخة ولا حسب يعرف. الله.